في الاخر ديال كل regular season، ال NBA كتوزع الجوائز ديالها، بحال كيما كنعرفوا في كورة Ballon d'Or، Golden Boy، احسن تشكيله في العام. ال NBA عندهم ال awards ديالهم. نمشيو لاهم وحده فيهم اللي هي ال MVP، MVP ولا Michael Jordan Trophy. Michael Jordan Trophy كيدي احسن لاعب، وكيصوتوا عليه المحللين والصحافه، كيتبازاو فيها على stats ديالك، موراها ال record ديال الفرقة ديالك، شحال ربحت من ماتش، واش دازت البلاي اوف، واش كانت مع الاولى في البطوله. الحاجة الثالثة هي اللي في شكل شوية كتخلق الجدل بين الصحافة والمحللين، وهي الحاجة الدرامية اللي وقعت لك في ال saison، بحال دابا مثلا شي لاعب تعطى السوبر ستار الثاني في الفرقه، وهو هز الفرقة على ظهره وداها البلاي اوف، وكان عنده ال record ديالو ولا الارقام ديالو طالعين بزاف. بالنسبة لشكون اللي دا MVP هذا العام، داها تشاي الكسندر، واكثر واحد داها هو كريم عبد الجبار ب6 المرات، وموراه مايكل جوردن ب5 المرات. وندوزو Defensive Player of the Year. هذه باينة غير سميتها، هو احسن مدافع في العام، وكتكون كتبازا على ارقام الدفاعية ديالك، les blocks و les steals. بالنسبة اللي دا مدافع العام، وباينه شكون غيكون داها، ويمبينياما. اكثر واحد دا مدافع ديال العام هو بين والاس ب4 المرات. والجائزه الثالثة عندنا هي ال Rookie of the Year. وهاد الجائزة كيديوها ال rookies ديال ال NBA اللي عندهم عامهم الاول ولا الثاني، كيتبازاو على الارقام ديالهم، les points، assists، les rebonds. دابا غندوزو احسن sixth player في العام. احسن sixth player جائزة كتعطى لواحد ماشي من starting five، ولكن داك ال changement الاول اللي كيدخل ال terrain، كيلعب بزاف د الوقت وكيدير الفرق في ال terrain. كيتبازاو في الجائزة كالعادة على stats، points، ال assists وال rebound. هاد العام داها كيلدن جونسون من سان انطونيو سبيرز. اكثر واحد كان داها جمال كراوفورد ولو ويليامز. وكاينه جائزة واحدة اخرى هي كيديوها اللاعبيه، اللي هي Most Improved Player. كيتبازاو على المقارنة بين العام اللي فات وهذا العام من ناحية الارقام، كيشوفوا شكون اللي développa بطريقة كبيره. خداها هذا العام نيكيل الكسندر، ولد عم تشاي الكسندر. واخر جائزة عندنا هي المدرب ديال العام. هذه كيتنافسوا فيها المدربين، وتاريخيا كان بوبوفيتش وبات رايلي ودون نيلسون هما اكثر وحدين داوها 3 المرات. كاينه جائزة واحدة اخرى كيديوها اللعيبيه، وتا هي مهمه، غير هي عندها علاقة بال NBA playoff. في ال NBA Finals اللي كيجمع ما بين البطل ديال ال East والبطل ديال ال West، كتلعب série ديال سبعة الماتشات، واللي كيكون احسن لاعب في داك ال série كيديه هو ال Final MVP. على العموم كاين جوائز واحد اخرين كيتعطاو بحال All NBA Team، All Defensive Team، All Rookie Team، mais حنا جبدنا لكم غير جوائز اللي باينين ومشهورين. في الاخر كنت نتمنى عجبكم هذا الفيديو. قول لي شنو بالكم في هاد ال awards في الكومنتيرات، وشنو الجائزة اللي تبغيو يزيدوها في ال NBA. ندير معاك like و subscribe. شكرا بزاف.